السلام عليكم. اجي لك انت بحالي وما كتعرفيش شنو ديري بالدنجال ولا البرانيه، فجبت لك بزاف ديال الوصفات وغادي ديري بهم البرانيه باشكال وبزاف ديال الحوايج مختلفين. اول حاجة غادي نبداو بهاد البرانيه اللي كتجي مقلية، كتجي زوينة بزاف. عندي هنايا بيضة درت ليها شوية ديال الثومه، شوية ديال الملحة، ثومه en poudre، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال سكينجبير، شوية ديال البابريكا، شوية ديال معلقه هكا صغيرة ديال sauce soja، عصره ديال الحامض. كنخلط مزيان هاد ال marinade وكندير الدنجال كنديرو هكا في الدقيق. après كنغمسو في هاد البيض هذا. الا ما كانش عندكم الخل ديروا الحامض اولا ديروا الخل في البيض باش ما يجيش مزفر. après كنديرو انا في الفينو، تقدروا ديروه في دقيق ديال الحرشه، تقدروا ديروه في la chapelure، تقدروا ديروه غير تعاودوا ترجعوه في الدقيق، المهم لكم الاختيار. انا صراحة كنفضلو كيجي بحال هكا بالفينو، كيجي شوية حرش. صافي غادي نزيد عليه قطرات ديال الزيت، زيت المائدة من الفوق هكا، وغادي نديرو في ال air fryer وغادي نخليه يطيب على مهل. تقدروا تقليوه في الزيت، يعني تقليوه directement، ماشي ضروري ديروه في ال air fryer. صراحة كيجي croquant حتى بال air fryer، كيجي بنين بزاف. نتمنى تجربوه ان شاء الله، وندوزو للوصفه الاخرى ان شاء الله.